السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدون مبالغة دي من أجمل وصفات السمك اللي عملتها في حياتي. تعالوا النهاردة نشوف هنعملها ازاي وطريقة صحية جدا ومكونات ان شاء الله موجودة في البيت، بس النتيجة خيالية. تعالوا نعمله مع بعض ونشوف هنعمله ازاي، بس في البداية نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، مننساش بقى نشترك في القناة ونفعل الجرس ونضغط اعجاب. في البداية كده أول حاجة بنجيب السمك بتاعنا، ويكون طبعا السمك متنضف كويس جدا. وبعد ما بيتنضف ويتغسل كويس جدا بحب أرش عليه شوية ملح وشوية ليمون ونسيبه على جنب. تمام. وبعد كده دي على فكرة الخطوة دي بتبقى مهمة جدا، ان احنا بنضيع زفارة السمك. بعد كده بقى شوية المكونات بتاعتي، عندي فلفل وبصل وتوم وليمون وطماطمية كده وشوية شبت على بقدونس. هي دي مكونات الوصفة، بس لسه هنضيف عليها حاجات تانية هتنقلها نقلة تانية خالص. تعالوا نشوف هنعمل ايه. اول حاجة في الكبة بقى هنجيب الكبة بتاعتي، وبعدين نبدأ ان احنا نحط كل المكونات بتاعتي دي. لو ما عنديش كبة ممكن نقطعهم عادي سلايز عادي، مفيش مشكلة. بعد كده هنحط بقى الليمونة. انا لو انتوا بتحبوا مزازة الليمون حطوا قشر الليمون، يعني انا هحط نص الليمونة دي هحط القشر بتاعها. لو انتوا مش حابين مزازة الليمون بلاش تحطوا القشر بتاع الليمون وعصور الليمون بس. وبعد كده احط بقى الفلفل الاخضر، وممكن كمان نحط الفلفل الحراق لو انتوا بتحبوا الحراق، وهنكتفي بس بطماطمايه واحده بتديها برضو لون حلو كده. وبعد كده نجيب بقى الخضار بتاعي، نحط برضو البقدونس والشبت يعني، بس مش هنكتر شبت يعني، ان البقدونس يبقى اكتر من الشبت خلاص. عشان الشبت طبعا بتبقى طعمه وريحته شاذ يعني شوية. فمش هنكتر شبت، بنديله بس شوية عود صغير كده عشان يدي طبعا طعمه وريحة حلوة. دي المكونات الأساسية لأي سمك هنعمله. تعالوا بقى بعد كده نضيف باقي المكونات بتاعتي. وهي عندي طبعا بقى مش هننسى، طبعا انا زودت بس الفلفل الاخضر. الكميه دي عايزه اقول لكم ان هي معموله لحوالي كيلو ونص من السمك. لو انتوا حابين بقى تزودوا زودوا، لا تزودوا بصل او كده او طماطم. المهم بقى هنجيب بقى معلقه من المستردة، والمستردة دي مهمه جدا وبتنقل السمك في حته تانية خالص، بتحسوا ان انتوا بتاكلوا سمك فعلا مختلف. وبعد كده بعد ما حطيت بالمستردة هنجيب بعد كده كل حاجة بقى، هناخد معلقة صغيرة كده. أول حاجة هنحط الملح بتاعنا، يعني نص معلقة كبيرة من الملح عشان طبعا يبقى متبل كويس ويبقى طعمه حلو ومش عادب. وبعد كده هنحط بقى رشة صغيرة من الفلفل الأسود، برضو مش هنكتر من الفلفل الأسود. وبعدين هنحط بقى الكمون والكزبرة، الحاجات المعتادة اللي هي بتاعة السمك. خلاص نحط معلقة من الكمون ومعلقة صغيرة ومعلقة من الكزبرة، زي ما قلت لكم ده مقدار لكيلو ونص. وبعد كده هننزل بقى بنص معلقة صغيرة او ربع معلقة على حسب طبعا ما انتوا بتحبوا الحاجة سبايسي ولا لا. هنحط بقى هريسة الشطة، وهريسة الشطة دي عندي حراقة شوية، بس عايزة اقول لكم ان هي بتبقى مهمة جدا في السمك. خلاص بنحط بقى هريسة الشطة، وبعد كده ننزل عليهم بشوية من الزيت. حابين ان انتوا تحطوا زيت زيتون، حابين تحطوا زيت عادي براحتكم. وبعد كده بعد ما حطينا الزيت هننزل عليهم بعد كده بعصير الليمون. وعصير الليمون ده بقى مهم جدا، يعني زي ما قلت لكم في البداية، لو انتوا حابين تحطوا النص الليمونة كده بالقشر عشان بس بيبقى فيها مزازة شوية. لو انتوا مش حابين بقى شيلوا القشر. فنعصر بقى ليمون كويس جدا، يعني نعصر كده ليمونتين ولا حاجة، لان طبعا الليمون بيبقى طعمه حلو قوي في الصوص ده. وبعد كده بقى هنحط بعد كده بعد ما عصرنا الليمون، زي ما قلت لكم عصرت بقى ليمونتين كده حلوين متوسطين كده عشان طبعا يدي ريحة وطعم للسمك حلو. عصرت بقى الليمون، هناخد بقى الكلام ده كله بقى ونحطه في الكبة ونضربه كويس جدا. اهم حاجة نفرمه، بس ما نفرمهوش قوي، يعني نخليه مفروم بس مش المفروم الفرم الناعم. خلاص اخدت بقى الكبة بتاعتي وافرمها كويس جدا بالشكل اللي انتوا هتشوفوه ده. طبعا انا مشغله الفرن في الوقت ده وانا بعمل السمك، انا مشغله الفرن ومشغله الشوايه وكل حاجه عشان طبعا يسخن، لان السمك مش بياخد تسويه كتير. شايفين بقى، بصوا ما شاء الله، بصوا الخلطه عامله ازاي وريحتها بقى، عايزه اقول لكم يعني تتاكل حيف. هندوق طبعا، اهم حاجه بقى ندوق. لو احتاجنا، لو احتاجت حسيتوا ان هي محتاجه شويه ملح بنحط شويه ملح كمان. وبعد كده بقى هنجيب بقى اي صينيه كده. مش محتاجين طبعا ان احنا نفتح السمك قلب السمكة، يعني مش لان احنا مش هنعمله سنجاري. وبعد كده مش هنحط برضو في الصينية لا مادة دهنية ولا حاجة، بس هناخد جزء من الخلطة دي ونحطها تحت عشان طبعا السمك يبقى متبل من تحت ومن فوق، ويبقى السمك كله واخد نفس الطعم.
نحط بقى شويه كده في ارضيه الصينيه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبعد كده هاخد السمك بتاعي اشطفه بقى من الليمون والملح اللي احنا حطيناه زي ما قلت لكم عليه، اشطفه بقى شطفه كمان ونصفيه بقى كويس. وتعالوا بقى بعد كده نحط بقى السمكه بتاعتي، ناخد كل سمكية كده نحط في قلبها جزء من الخلطة، معلقة كده صغيرة، ونحاول ان احنا نوزعها كويس جوه السمكية. وبعد كده على ظهر السمكية بقى نحط برضو، بعد ما عملنا كل السمك بقى بنفس الطريقة دي، بنحشيه بقى كويس كده بالحشوة دي، عشان طبعا زي ما قلت لكم تبقى السمكة كلها متبلة كده. بقى عملت كل كمية السمك بنفس الطريقة دي، ونرصه بقى كده جنب بعض. ونحط بقى بعد كده بقية التتبيلة بقى كلها كده نحطها على السمكة نفسها من فوق. يبقى احنا كده تبلنا السمك من جوه وحاطين سمك وحاطين على من تحت، وهنحط كمان من فوق على السمك من فوق نفسه. بصوا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو. نحط بقى من فوق بقى، ونتبل طبعا كويس جدا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. كده السمك بقى جاهز عندي. بس اهم حاجه زي ما قلت لكم نوزع بقى كل الخلطه دي كويس قوي على السمك كله. وزعت بقى الخلطه، وزي ما قلت لكم انا مشغله الفرن على اعلى درجه حراره ومشغله الشوايه. هناخد بقى السمك ده ونحطه في الفرن على طول. وطبعا لو حابين بقى ان احنا ممكن بس نرش شويه من الزيت على الوش، وممكن طبعا نحط طبعا شويه من شرايح الليمون، برضو بتديها برضو طعم حلو وريحه حلوه. فانا هرص بقى شويه بس من شرايح الليمون كده على الوش بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. كده التبل بقى، عايزه اقول لكم بقى شويه سمك بيبقوا بجد طعمهم خطير، لازم تجربوه. نحط بقى نرص شرايح الليمون، وبعد كده شويه من الزيت عشان طبعا بتدي لمعه حلوه كده للسمك، وعلشان طبعا تاخد لون طبعا حلو. نحطه بقى في الفرن على زي ما قلت لكم على اعلى درجه حراره، ومشغله الشوايه لحد ما يستوي. طبعا على حسب حجم السمك بتاعك، لو كبير او صغير بياخد وقت قد ايه، طبعا دي بتختلف من الفرن وعلى حسب طبعا حجم السمك. لو السمك صغير حاولوا ان انتوا ما تسيبوهوش كتير، لانه مش هيستوي، لانه مش هياخد وقت في التسويه وهينشف معاكي لو سبتيه كتير. انما لو السمك ما شاء الله كبير فهياخد معاكي وقت شويه، يعني هياخد مش اقل من نص ساعه ولا حاجه. فمجرد بس ما يبدا ان هو ينشف كده شويه. بس انا بحب بقى مش بحب انشفه قوي، يعني برضو بحب ان الصوص ده بصوا يبقى لسه فيه برضو صوص كده خفيف شويه، علشان طبعا ده لما بنيجي بقى نحطه على الرز، لو عامله بقى شويه رز ابيض الصوص ده بيبقى طعمه خطير. بصوا بقى مع مع قطعة السمك كده، لما بنقطع السمكة كده ونشوفه بنسقيها في الصوص كده، بصوا الطعم طبعا خطير. وخصوصا طبعا قشر الليمون، عايزه اقول لكم بيدي مزازه حلوه قوي. لو انتوا بتحبوا مزازه قشر الليمون هيعجبكم، لو انتوا مش بتحبوا مزازه قشر الليمون ما تحطوش طبعا. بس كده وكده وصفه سهله كده كده وبسيطه وخفيفه، ان شاء الله هتعجبكم. يلا ما تنسوش بقى اللايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.